السلام عليكم حبيباتي، كنتمنى يا رب الحبيب تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. بسم الله، صورت معكم هذا الفيديو من مروه ديال انزكان. داروا تخفيضات جديدة، liquidation كتهبل. هاد ال manteau هذا راه ناقصو فيه بزاف يا البنات. الثمن ديالو الاصلي كان كيدير 499 درهم، دابا راه رجعوه ب 349 درهم. صراحة الثمن raisonnable. الثوب ديالو راه غليظ من الداخل، كيجي سخون، وواحد ال manteau اللي طويل ومستور من اللور، يعني المحجبات. و surtout هذا اللوين هذا فن، كيتواتى مع اي حاجة. نزو معكم باش يبان لكم اكثر. ها انتم القب ديالو راه فيه واحد الحاشية د ال fourrure. les pantalons يا البنات بجميع اللوينات وجميع المقاسات بثمن جد مناسب. غيبقاو يا البنات ب 69 درهم. في الاصل كانوا كيديروا 99 درهم، 109 درهم. ها انتم على عينيكم 69 درهم. اثمنه لا تقاوم صراحة، وكيجيو فنين في اللباس. شوفوا ليا تاني حاطينهم يا البنات مع هاد les pulls هادو ديال الصوف، خطيرين في اللباس. كيجيو كميمات مجموعين، عرفتوا في اللبسه فاش كيبانوا اكثر. دايرين فيهم يا البنات solde واعر، وفيهم لوينات فنه، وراه كيجيو طوالين. الثمن ديالهم يا البنات غيبقاو ب 99 درهم فقط. ها نتوما اللوينات، كاين هذا الخضيضر هذا، كاين الموف. كانوا كيديروا 149 درهم يا البنات، دروكا ردوهم غير ب 99 درهم. غنجبد معكم جميع اللوينات باش يبانوا لكم مزيان. هذا الموف كلهم يا البنات ثمن واحد اللي هو 99 درهم. شوفوا معايا هذا اللوين هذا كيجي في القرونه. الكميمات ديالهم كما قلت لكم كيجيو مجموعين، فاش كيتلبس يا البنات هاد التريكو غادي يبان المنظر ديالو مزيان. شوفوا راني نسقتو لكم مع هاد السروال هذا اللي كيجي حتى هو في الكرونه، 69 على 99. طلع لكم واحد ال ensemble اللي classe وبواحد الثمن اللي رخيص. هادو هما اللوينات اللي كاينين في هاد التريكو هذا ديال الصوف. كاين يا البنات حتى الابيض، الا ال noir هو اللي ما كاينش. هاد الترابي هذا كيحمق. غير لاحظوا معايا الاختلاف، هذا كيجي ال col ديالو col V حتى هو ب 99 درهم. وبالنسبة les tailles راه فيهم من سمول حتى ال XL، ولكن الصوفه ديالهم صراحة راه كتجبد، يعني حتى صحاب double XL راه يجي قدهم، حيتاش هو اصلا large. شوفوا تاني هاد اللوين هذا كيجي في الكاشيري واعر. بحال هادو البنات اللي كيجي ال col ديالهم كبيرة، كتقدروا تلبسوا معاهم شي قميجه من التحت، كيجيو خطيرين في اللباس. راه كاين البنات الموديل اللي كيجي ال col ديالو داير، او الموديل اللي كيجي ال col ديالو col V. هاني قارنت لكم يا البنات ما بين الابيض وهاد الكاشيري هذا. هانتوما البنات فاش كتلبسوا تحت منهم شي قميجه كيفاش كيجيو في اللباس خطيرين. كتستغلوا هاد التريكو هذا اللي كيكون ال col ديالو هكا كبير شوية، كتلبسوا تحت منه شي شوميز كيجيو فنين في اللباس. هاد الشوميز هادي البنات راه كدير 129 درهم. او هاد الغوب اولا هاد ال pull هذا 199 درهم. حاطين معاه هاد البونطالون هذا. جابوا موديلات خطيرة في الصبيبطه ديال البنات، surtout هاد اللوين هذا حمقني، او غير 99 درهم. هاد الفضي هذا اللوين ديالو صراحة فن الا شفتوه بالعين المجردة. شوفوا معايا هاد الكونفيرسه هادي اللي كتجي فيها هاد الطريزه، مريحين وخفافين صراحة، عمليين، كيجيو حلوين في اللبسه. تلبسوهم مع les robes، مع العصري، مع الجليلبات. ها نتوما الثمن 179 درهم. وهذا اللون الابيض راه معروف كيتواتى مع اي حاجة. جابوا لي البنات واحد ال collection كتحمق في les vestes واثمنه raisonnables. شوفوا معايا هذا الموديل، هذا حمقني، 129 درهم. الشكل ديال هاد ال veste هادي شي حاجة اللي مختلفة، والثوب ديالها صراحة classe. كانت كدير 299 درهم، هبطوها يا البنات ل 129 درهم. واعرة كتحمق يا البنات، راها كتجي طويلة ومستوره من اللور. وراه هي البنات هاد ال veste عندها حتى السروال ديالها، الا بغيتو تاخذوهم هكا ensemble تاني غطلع اللبسه شي حاجة خطيرة صراحة. الزواقه ديال هاد الثوب هادي عجباتني، وراه فيها جوج الوان، هلوين الثاني اللي كيجي في الرمادي، والاولاني حبيباتي راه كيجي في ال bleu ciel. شوفوا لي الزواقه ديال الثوب فنه يا البنات. وكاين هاد الموديل هذا في les vestes اللي كيجي الثوب خفيف. 129 درهم، كانت كدير 199، نزلوها ل 129 درهم. صراحة ناقصين فيهم بزاف يا البنات. شوفوا معايا هاد ال ensemble هذا، عندنا هنا هاد القويمجه هادي فنه، الديكور ديال الكميمات ديالها واعر، كيجيو عراضين وفي اللبسه كتبان حلوة. اللي غتبقى غير ب 129 درهم، كانت كدير هاد القميجه يا البنات 199. شوفوا لي الديكور ديال ال col كيفاش كيجي واعرة، عرفتي اللوينات اللي فيها يا البنات زوينين، ما بانوش dommage مع التليفون مزيان. هي كتلبس يا البنات oversize. هانتوما السروال يا البنات اللي دويت لكم عليه، اللي كيجي السروال ديال ال veste الاولانية اللي حتى هو كيدير 129 درهم، واعر. راه كان كيدير يا البنات 179 درهم، نزلوه 129 درهم. كيجيو فيه الجويبات كما كتلاحظوا، وهو كيجي الضروه يا البنات، يعني كيتلبس وهو مفخفخ، ماشي داك السروال اللي كيجي مزير. هانتوما الرجيلات هزيتو معكم يا البنات باش يبان لكم مزيان، راه كيجي عريض. وهادو هما اللوينات اللي كاينين في les vestes. شوفوا معايا حبيباتي هاد الغوب هادي خطيرة، اللي كيجيو كميمات ديالها fourrure كما كتشوفوا، كتجي في اللون القهوي، الثوب ديالها ما سخونش، mais واخا هكاك راه ديك الصوفه اللي رقيقه. الثمن ديالها غيصدمكم يا البنات، همزه. استغلوا هاد الفرصة، راه كيجيو فنين مع les manteaux، غير 89 درهم يا البنات، راه كانت كدير 229 درهم. واخيرا داروا liquidation فنه في هاد les manteaux ديال ال fourrure، راه nouvelle collection يا البنات. هاد ال manteau هذا كيجي في القرونه وغير 259 درهم. جابوا جديد كيحمق في les chemises، الثمن raisonnable، صورته معكم مازال غادي نبارطاجيهم معكم. شوفوا ليا 69 درهم قميجه carreaux ديال الكاشمير بثمن رخيص بزاف يا البنات، فاستغلوا هاد الفرصة هادي، غير 69 درهم يا البنات. شوفوا ليا تاني هاد الموديل هذا واعر، ما خلاش ليا العقل، ب 229 درهم. هذه فلوسها حلال يا البنات. كتجي واحد القميجه ديال الجين، كتجي oversize، اهم حاجة كتجي طويلة من اللور. ال col ديالها يا البنات كيحمق. شوفوا ليا ال fourrure، كاين تاني هاد style هذا كيجي simple، ولكن الديكور ديال الجويبات فن يا البنات. حتى هي الكميمات ديالها راه كيجيو، او الكتيفات ديالها كيجيو مهودين، يعني كتلبس oversize. الجين ديالها صراحة غليظ. بالنسبة للثمن 249 درهم. واخيرا داروا لي البنات solde في هذا الموديل هذا ديال les bottes. شحال صراحة وانا كنتسنى يديروا فيه solde. عرفتو كيجي خطير في اللباس، وال talon ديالو راه مريح يا البنات. شوفوا لي بشحال باش غيبقى، غير 229 درهم. كيجيو magnifiques في اللباس. وكنبغي نذكركم حبيباتي، الى عجبكم هذا الفيديو قدم لكم افاده، ما تنساوش ديروا لي واحد اعجاب للفيديو واشتراك للقناة، خلوا لي واحد التعليق محفز والاراء ديالكم في التعاليق شنو تبغيو تشوفوا معايا. 229 درهم هاد السبرديله هادي، راه حتى هي داروا فيها تخفيض، عاد حطوها يا البنات الاسبوع اللي داز، كانت nouvelle collection.